اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وتوبة نصوحا قبل الموت وراحة عند الموت. اللهم إنا نسألك توبة قبل الموت وراحة عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت. الذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء